حنا اصحاب المراكب كنبيعوا الثمن رخيص، بحال دابا السردين في المرسى، انا جاي غير في السردين كنبيعوا حنا في المرسى ديال اكادير ب 3 درهم الكيلو. عليكم خوتي المغاربه، الضغط كثير عليا عبد الله، الضغط كثير. بركة الحوت عرفتوه بشحال تيتباع. انا اخر يوم ليا في بيع الحوت، صافي البصمة ديالي خليتها لكم. الحوت ها باش يخرج سلا عبد الاله من الحوت، سلا عبد الاله اليوم الاخر في بيع السمك لعبد الاله. اه والله لا كليتي الحوت ب5 دراهم. اي هو فرش كل شيء، ولكن ها هما حاربوه حاربوه، واخر نهار غيبيع الحوت فيه. علاش؟ لحقاش الحوت في الاصل كيتباع ب3 دراهم الكيلو، 2.5 درهم حتى ل2 دراهم. غادي نخلي لكم الفيديو كامل، فهموا مزيان. شي كثير عليا من طرف بزاف الناس، ضغط كبير ما نقدرش نزيد. حنا اصحاب المراكب كنبيعوا الثمن رخيص، بحال دابا السردين في المرسى، انا جاي غير في السردين كنبيعوا حنا في المرسى ديال اكادير ب 3 درهم الكيلو، في المرسى ديال العيون ب2.5 درهم في الكيلو، في الداخلة 2.5 درهم. سمعتي الثمن شحال الحقيقي ديال الحوت؟ سمعتي الاثمنه الحقيقية ديال الحوت؟ وعلاش اسيدي بغيتونا ناكل الحوت ب 25 درهم وب 20 درهم وب 30 درهم؟ علاش؟ واش ممكن نعرفوا علاش؟ ياك الحوت عاد يلاه، ياك الحوت كاين غا في البحر، ما شادينو، ما كتوكلوه، ما كتصرفوا عليه، ما كارين ليه. علاش؟ علاش؟ بغينا نعرفوا علاش. ومنين ناض هاد الدري باع الحوت ب5 دراهم، ضجه ناضت والصداع والروينه، وحاربوه التجار الكبار ديال اللي كيبيعوا الحوت، حاربوه وتبعوه والروينه. وعلاش هادشي؟ علاش هادشي؟ هاد الناس حشومه. وحنا هاد السردين ما غناكلوش اسيدي، خليناه ليكم بصحتكم، كلوها انتم اللي تستاهلوا، وعندكم الفم ديال السردين اسيدي، بالصحة والراحه. كيلو في وجدور 2.5 درهم، في اكادير 3 دراهم. ولكن اكادير هنا كيتباع السردين ب 3 دراهم، واللي كيجيبوا من المرسى لهنا كيبيعوا ب 300 ريال الكيلو. اللهم انا هذا منكر. هذا الشيء راه خص الوزارة اللي خص تراقب هذا الشيء. عمر حنا السردين بعناه 5 دراهم الفوق، عمر السردين ديالنا في المغرب من طنجه للقويره تباع فوق 3 دراهم في المراكب ديالنا، من طنجه للقويره عمر المراكب ديالنا باعوا السردين فوق 3 دراهم، عمر باعوا الانشوبه فوق 6 دراهم، عمر باعوا الشرن ب 4 دراهم الكيلو في الاسواق ديالنا. بحال دابا نجي دابا غير في الصنديه، حنا عندنا الصنديه في المرسى كدير 300 ريال، ولكن ديال الصيد الساحلي. اما هذا الحوت اللي هنا ديال اعالي البحار، هذا الحوت ديال اعالي البحار الشومبر، هذا الحوت كيتشرى عند اعالي البحار. ولكن اليوم المشكل اللي عندنا حنا اليوم، كيقول واحد مثال: بيعوا شري في الحوت وما تخدم في الحوت. هاد الناس اللي كيبيعوا يشريوا في الحوت هما اللي داروا لاباس، اما موالين المراكب راه كيديو غير شي نسبه قليله، 2 دراهم الكيلو. بحال دابا حنا هنا قانعين ب2 دراهم الكيلو، 3 دراهم الكيلو باش قانعين. هاد الاثمنه الوزارة اللي خص تراقب هاد الشيء. الناس اللي كاينين في الاثمنه اللي كنسمع بحال هاد الناس اللي كيمشيو للسوق على الخضرة على المواد الغذائية كيراقبوا من الناس الولاية اللي كيراقبوا هاد الشيء في السوق ديال الحد، خص يراقبوا الاثمنه ديال الحوت. معاه حلف قلبي ما ينساه، زرع فيا خوفو، تمنيت نشوفو. واش كاين اختي امان ولا صافي محال؟ هذا اخوتي واحد جارته، هاد السيد هذا واحد جارته جابت له حقه ديال السفوف وديال الشباكيه، ومنين كلاهم دار هاد الحالة ما عرفناش علاش. اي ما عرفنا علاش. واش كاين الطفلة امان ولا صافي محال؟